يوم الثلاثاء الساعة 6 المساء 2020 صار في حريق بعنبر رقم 12 اللي أدى إلى انفجار رهيب. مرفأ بيروت يا جماعة هون صار من أكبر الانفجار على مر التاريخ كامل. من قلبي سلام لبيروت وقبل. وطبعا هي من أكبر الكوارث على مستوى الكوكب اللي وصل الانفجار إلى نصف مدينة بيروت، وأطلق عليها مصطلح بيروتشيما تشبيها باللي صار في مدينة هيروشيما في الانفجار النووي. طبعا يا جماعة احنا وصلنا لبنان على العاصمة بيروت اللي صار فيها الانفجار. لما نكتب على جوجل عن أكبر انفجار في العالم بيخطر ببالنا دولة بعيدة، بس جوجل بيعطينا دولة جنبنا. مرفأ بيروت اللي انفجر فيه 2750 طن من مادة نترات الألمنيوم كانت مخزنة في المرفأ. طبعا يا جماعة ممنوع الدخول لموقع الانفجار، بس احنا قدرنا نوصل لأقرب نقطة ممكن. تقريبا الساعة 6 المساء سمعنا ضربة هيك خفيفة قوية يعني، بس انه مش مثل الانفجار. ظهرت لبرا لشوف شو القصة، واقف برا على رصيف، ما في اقل من دقيقة طلع الانفجار الكبير وزتني لورا على الباب لهون. ايه والقصة انه تعورت شوي صغيرة وسيارتي راحت تكسرت، والمبنى كله مداخله كلها تعور. يا جماعة المباني اللي موجودة داخل المرفأ ممكن بأي لحظة توقع، لأنه ما تم التعديل عليها ولا أي عمل أي شيء فيه. عشان نعرف كيف وصل نترات الألمنيوم لعنبر رقم 12 لازم نرجع شوي لورا، وبالأخص في 13 أيلول عام 2013. كان في سفينة بضائع روسية رايحة بالشحنة إلى مدينة بيرم في الموزمبيق، وكانت السفينة محملة ب 2750 طن من مادة نترات الألمنيوم، وهي في المحيط اضطرت للوقوف لأسباب مشاكل في المحرك، وكان أقرب ميناء إلها ميناء بيروت. بعد ما تم فحص السفينة فحكوا إنها لا تصلح للإبحار، وبنفس الفترة صاحب السفينة أفلس، وبعد فترة تخلى عن السفينة وصار على السفينة خطر من الحمولة، فأمروا بتنزيل المواد وتخزينها في مستودع رقم 12 في الميناء، فظلت أكثر من 6 سنوات وبعدها صارت الكارثة. بلشت الكارثة بخروج دخان بشكل رهيب، وبعدها بلحظات صار الانفجار اللي هز بيروت. صار في أضرار كبيرة من كسر واجهات المباني في معظم أحياء بيروت، وهذا اللي سبب بقتل أكثر من 218 شخص وأكثر من 7000 مصاب، وعن 50 موقع سكني تأثروا من الانفجار، وصار في 300 ألف شخص ما عندهم مكان يسكنوا فيه. طلع الانفجار، هذا هو الانفجار. شوف كيف الضغط كان اجا لعنا، زتني لهون. ويا جماعة الشعب اللبناني رسم رسمات وحط صور الشهداء اللي توفوا بالانفجار على كامل طريق المرفأ.